ما تدوقني الشغل ده كده بعد اذنك. انت يعني بتستعبط يعني، مش شايفني بشرب؟ يا عم واحد يا عم، ما تكبرش الموضوع كده. يا عم مش مكبر الموضوع، بس خلي عندك ذوق وسنس كده يعني. الف هنا وشفا عليك يا صاحبي اللي تشوفه. العب لي يا اخويا كارت الضمير، اتفضل. وانا يجي لي ازاي نفسي اشرب واخويا عطشان؟ امسك يا صاحبي. يا عم ما تحورليش بقى، امسك يا عم اطفح. على النعمه ما يحصل يا صاحبي، خد. ما كان من الاول يعني سمكة. ايه يا ابني الهبل ده؟ فيش يا عم، سمكة. اي ام فيشنج. قرية. يا ابني ما تصدعناش بقى، عايزين نستجم. جامدة فشخ والله. تفتكر ده قرية؟ تفتكر ده بولتي ولا بوري؟ ايه يا عم التفاهه دي؟ السمكة. ولا يا عم خلاص. سمك ايه يا عم وخرج على دماغك؟ يا عم مين اللي حاطط لي الكوبايه دي هنا؟ لا لا، اوعى اوعى، اقسم بالله العظيم لو وقعت الكوبايه اللي هتشوف الويل. ايه يا اسطى، انت بتهددني ولا ايه؟ الكوبايه دي لازماك يعني؟ اه يا عم لازماني. متاكد انها لازماك؟ انا شايف انك تزعلي كمان مره. يلا حاسب لا تكون فاكرني جديد، مش انا اللي اجي بالتهديد. زربه والنو.